صباح الخير. توتوريال اليوم سيكون حول طرق التحديد المختلفة في البرنامج. بسم الله الرحمن الرحيم. سنختار صورة القرش. في البداية لازم نصحح الألوان شوي، رح ندخل على Levels. يتم ذلك بالدخول على Adjustment Levels، الضغط وسحب السهم اليساري إلى اليمين يتم رفع السواد عموما في الصورة، والعكس بالعكس. لكن عند سحب السهم إلى الداخل بشكل مبالغ فيه كما ترون سنحصل على نتائج غير مرضية تماما. بداية سنقوم بإغلاق Levels Properties، وسنبدأ بتحديد سمكة القرش صاحبة الأسنان الجميلة إن شاء الله. سنقوم بتفعيل أداة الرسم بالضغط على P وهي البين تول، ونبدأ بالرسم من هذه النقطة. نكبر المشهد قليلا بالضغط على Ctrl زائد Space لتفعيل الزوم، ونفعل أداة الهاند تول بالضغط على Space. نبدأ بالرسم حول سمكة القرش وسنضغط كما تشاهدون. نتراجع بالضغط على Ctrl زائد Z، ونضغط ونسحب إلى الأعلى ونتابع الرسم. يمكن تغيير مكان النقطة المرسومة بالضغط على Ctrl والسحب بالماوس. يمكن تغيير مكان النقطة المرسومة بالضغط على Ctrl والسحب بالماوس. نغير مكان النقطة ونستمر بالرسم حتى نصل إلى هنا. نلاحظ وجود نقطة لم يتم رسمها بشكل جيد. سنقوم بالضغط على إشارة زائد لإضافة نقطة جديدة. تلاحظون ظهورها عند تقريب أداة الرسم. نقوم بالضغط عليها ليتم إضافة نقطة جديدة هنا، ونضغط على النقطة الجديدة بعد الضغط على زر كنترول ونسحبها وبما يتناسب مع الرسمة، ونتابع الرسم. ليتم تحديد النقطة هذه نضغط على كنترول ونسحب هكذا بهذا الشكل. نلاحظ ظهور مقبضين كما تشاهدون. هذان المقبضان كفيلان بتحريك النقاط على المسار، ونستمر إلى الأمام. يتم الانتقال من مكان إلى آخر باستخدام أداة الهاند تول وهي واختصارها سبيس. نسرع العمل قليلا. نلاحظ وجود نقطة هنا لم يتم تحديدها بالشكل المطلوب. يكفي أن يتم تقريب الماوس للمكان ليتم إضافة نقطة جديدة، ومن ثم يتم التحكم بها بما يتناسب مع الشكل. نلاحظ تشكل نقطة بعيدة هنا. سيتم إمساك المقبض وسحبه بالشكل الآلي. نضغط على سبيس ونتابع. سنقوم بتسريع التصوير قليلا. أخيرا يتم الضغط على النقطة الأولى في المسار ليتم إغلاق الرسم كما ترون. نضغط على كنترول زائد 0 حتى نكبر الشاشة. نشاهد ما تم تحديده باللون الأزرق، وهو المسار الذي قمنا برسمه منذ قليل. نضغط على كنترول زائد انتر ليتم تحديد كل شيء ما عدا سمكة القرش بهذه العملية. نحن الآن على طبقة الليفلز، وهي الطبقة التي استخدمناها لتعديل الألوان في الصورة. سنقوم بدمج الطبقات جميعا بالضغط على Layer Flatten Image، ومن ثم نقوم بعكس التحديد بالضغط على Select Inverse. نكون هكذا قد حددنا سمكة القرش. يمكن القيام بنسخ الجزء المحدد ولصقه عبر الاختصارات المعروفة. كنترول زائد سي لنسخ التحديد، وكنترول زائد في للصق التحديد. نكون قد حصلنا على هذه النتيجة. سنقوم بالتراجع للقيام بخيار أفضل. نضغط على كنترول زائد زد ونكرر الضغط حتى نصل إلى الخطوة المطلوبة. سنقوم بهذا الخيار وهو الأفضل بنظري، حيث يتيح للمصمم إمكانية التعديل على كامل الصورة حتى بعد قص الجزء المراد الاستفادة منه بعد القص، وهو إضافة لاير ماسك. يتم ذلك بالضغط على هذه الأيقونة
حيث نحصل على هذه النتيجة، وهي نتيجة مشابهة لما تم الحصول عليه منذ قليل مع الاحتفاظ بباقي عناصر الصورة للمستقبل عند الرغبة بالتعديل. تمثل المنطقة البيضاء ضمن المربع الأبيض ما تم تحديده في الصورة، صورة القرش، بينما تمثل المنطقة السوداء في المربع المنطقة الشفافة. مثلا إن تم تحديد المربع في الماسك وتم تلوينه بالكامل باللون الأبيض بالضغط على Alt زائد Backspace بعد تحديد اللون الأبيض كلون مطلوب في لوح الألوان، تظهر الصورة بالكامل. تراجع بالضغط على Ctrl زائد Z. سنقوم الآن بعكس العملية، أي بتلوين الماسك باللون الأسود لتصبح الطبقة شفافة بالكامل. إذن المنطقة البيضاء من الماسك تعبر عن المنطقة التي تم تحديدها في الصورة، والعكس بالعكس. إن أردنا مثلا عكس التحديد في حالتنا هذه، يتم تحديد الماسك بزر الفأر اليساري والضغط على كنترول زائد I. هكذا نكون قد حددنا القرش وحولنا صورته إلى منطقة شفافة كما ترون. سنقوم بتشكيل طبقة جديدة بالضغط على الأيقونة أسفل يمين قائمة اللايرز، وسنختار اللون الأصفر كلون الخلفية بالضغط على Alt زائد Backspace، ونسحب الطبقة الصفراء إلى الأسفل لنشاهد النتيجة. لعكس التحديد يكفي الضغط على Ctrl زائد I مع الحرص على تحديد الماسك. تلاحظون أنه تم تحديد القرش بخلفية صفراء أو شفافة، كما تلاحظون وجود بعض السواد على حواف التحديد. مع تحديد الماسك في قائمة اللايرز نقوم بتفعيل الفرشاة بالضغط على حرف B ونبدأ بالرسم. مع تصغير الفرشاة بالضغط على حرف G. الغرض من الموضوع هو إخفاء السواد الذي تشكل أثناء رسم الباث في العملية الماضية. نكبر الشاشة بالضغط على كنترول زائد إشارة الزائد. نصغر الفرشاة بالضغط على حرف G. إن استخدام اللون الأسود سيكون له بالغ الأثر أثناء الرسم، أثناء التلوين، في إخفاء الحواف السوداء التي ترونها حول السمكة. نرسم الآن فنرى النتيجة. ننتقل من نقطة إلى أخرى ضمن الملف بالضغط على Space. نلاحظ هذه قائمة الفراشي الموجودة التي تظهر بالضغط على F5. نسحب إلى الأعلى ونستمر بالرسم. نكبر الفرشاة بالضغط على حرف د ونستمر رويدا حتى يتم إنهاء الموضوع، بحيث لا تظهر حدود الصورة السوداء عند دمجها مع صورة أخرى في المستقبل. ونستمر بالرسم مع إظهار لون الخلفية الصفراء بالضغط على العين يسار الطبقة الصفراء. نسرع العملية قليلا. نكون هكذا قد أتممنا تحديد سمكة القرش مع تشذيب الحواف بشكل لطيف. سنقوم الآن بدمج صورة لطيور البطريق القطبية مع عدوها اللدود صديقتنا صاحبة الابتسامة الرقيقة سمكة القرش. يتم ذلك بسحب صورة القرش التي تم الانتهاء منها منذ قليل وإلقائها على الملف الجديد لتظهر بهذا الشكل وكأنها تسبح في الهواء باتجاه طيور البطريق. من المعروف علميا أن البطريق يعد من الوجبات الشهية لسمك القرش. نصغر الصورة بضغط على Edit Free Transform. نسحب المقابض إلى الداخل ليتم تقليص الحجم كما ترون. نكون هكذا قد أنهينا الجزء الأول المتعلق بالبين تول. سنقوم بحفظ الملف وإغلاقه. نكون هكذا قد أنهينا توتوريال لهذا اليوم. أشكر لكم طيب المتابعة. كان معكم وليد رجب، إلى لقاء جديد في رعاية الله.